السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي احنا شايفينه دي احواض متبطنة، وزي ما احنا شايفين كده هنشوف الحوض هنا هو في بدايته في شكله قبل ما ينزل فيه ميه، وبيبقى بتحفر يعني قبل ما بنعمل اي حاجة بنحفر المكان كله كويس الاول. بعد كده بننصب الاحواض ديت اللي هي قطرها تقريبا من 18 متر الى 20 متر تقريبا. زي ما احنا شايفين كده مهم جدا بعد المشمع ان احنا بنحط ونمد الشبكات بتاعت التهويه وضخ الاكسجين دي مهمه جدا. هنقول ليه كده الكلام ده كله ونقول ايه السيستم ده. السيستم ده اسمه اكوا ميميكري. الاكوا ميميكري ده مفيش فيه تغيير ميه خالص، بيعتمد على ضخ الاكسجين 24 ساعه. هي دي الحاجه الوحيده اللي بتبقى ملتزمين بيها. هنا طبعا بيوفر ميه كتير قوي، دي حاجه بيوفر في المساحه. هنقول ليه دلوقتي. هنقول ان الفدان عندنا يعني تقريبا كده نفس المساحه اللي احنا شايفينها دي. الفدان عندنا في مصر بالنظم التقليديه انتاجه من 3 طن سمك بلطي الى 5 طن بكتير جدا سمك بلطي، ولو احنا عملنا فيه شبه مكثف انتاجه اقصى حد عمل في مصر وانا اعرفه شخصيا يعني طلع 12 طن من وده كان له موسم يعني وله ظروفه. لكن تعالوا نقول هنا هو ليه السيستم ده مهم جدا لنا احنا هنا في مصر وممكن نستفيد بيه ازاي. اولا احنا شايفين ان اليومين دول في مشاكل على الميه قليله جدا، والميه الجيده في الزراعه او في تربيه الاسماك اصبحت نادره وقليله. النظام ده بيوفر ان انا يبقى الميه عندي جيده، دي حاجه، وان انا ما اغيرش ميه، دي نمره 2، وان انا انتج اكبر كميه من الاسماك فيها. عايز اقول لك ان الفدان بيوصل انتاجيته بالسيستم ده لاكثر من 100 طن. زي ما بقول لك كده اكثر من 100 طن، يعني ممكن يكون 115 طن 120 طن كمان اسماك بلطي. والحوض الواحد من ده بينتج فوق ال 12 طن. اللي احنا شايفينه دي العلافه الاوتوماتيك. طبعا هنا علشان الاحواض دي اللي احنا شايفينها دي بتنتج عندهم هناك بره الجمبري او الروبيان، فدي مناسبة جدا العلفة دي للروبيان، لكن عندنا طبعا ما تنفعش. الاكوا ميميكري بيوفر الغذاء الطبيعي، بيوفر كمان في الاعلاف، وبيحافظ على الامونيا، ما بتزيدش، بيتعامل مع الامونيا بيحولها الى بروتين ميكروبي والى نترات ما بتاثرش على الاسماك. الفيديو جاي ان شاء الله هنتكلم فيه اكتر من كده.